يا رب، سبحانك، سبحان العلي الأعلى الوهاب، سبحان من إذا دعوناه أجاب، سبحان الله العظيم، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، ولا حول ولا قوة إلا بالله. لا نعبد إلا إياه، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. اللهم إن يوم الحساب قريب، وإن عذابك لواقع، ما له من دافع. فبنور وجهك يا رب لا تحشرنا يومئذ مع الذين يدعون إلى جهنم دعا، واحشرنا مع المتقين في جنات وعيون، مع الذين يتنازعون كأسا لا لغو فيها ولا تأثيم. اللهم اجعلنا يوم الفزع الأكبر مع الذين مننت عليهم ووقيتهم عذاب السموم، إنك أنت البر الرحيم، وما لنا إله غيرك، وسبحان الله عما يشركون. يا رب، إليك المنتهى، وأنت أعلم بمن خافك واتقى. لا يتمارى بآلائك إلا من ظلم وطغى. وإنا نشهدك ونشهد ملائكتك وحملة عرشك على ما سكن قلوبنا من خالص توحيدك. نسألك يا رب بنور وجهك ألا تجمع بيننا وبين الذين هم في ضلال وسعر يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر. واجمع بيننا يا رب وبين المتقين في جنات ونهر، في مقعد صدق عند مليك مقتدر. والله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. ونسألك يا رب أن تقينا هم يوم تزل فيه الأقدام، وترتعد فيه الأجسام، وتتغير فيه الألوان، ويطول فيه المقام، ويشتد فيه الحساب، وتتطاير فيه القلوب حتى تبلغ الحناجر. ويا ندما على ما أصبنا من هذه الشهوات، ويا ضيعة إن لم نمحها بالعبرات ونبدلها بالصالحات. اللهم ألهمنا أن يكون كسبنا فيما يكون لنا، ولا تجعل كسبنا فيما يكون علينا. واحفظنا من أن نكون في زمرة الذين استذلهم الشيطان ببعض ما كسبوا. اللهم لا تجمع بين من شهد لك بالوحدانية وأقر لك بالعبودية، وبين الذين أبسلوا بما كسبوا والذين أركسهم الله بما كسبوا، ترهقهم ذلة الخزي وهم في الضلال البعيد. اللهم إنا نتقرب إليك بما يقربنا إليك، فارفعنا إلى درجات المقربين المتقين، وآتنا كفلين من رحمتك، واجعل لنا نورا نمشي به، واغفر لنا إنك غفور رحيم يا رب العالمين. وصلى الله على الهادي البشير محمد النبي العربي الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.